بكم ومرحبا بكم في مطبخ مريم العالمي. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير بحلول راس السنه. الله يدخلها عليكم بالصحه والسلامه وكل ما تمنيتو يا ربي. غادي نوجد لكم حلوه ديال الكريم سهله وسريعه، ما كطلبش وقت كثير هكا كما كتشوفوا. غادي نقدموا الاول حاجه، غادي نقدموا لا جينواز. مقادير ديال لا جينواز عندنا فيها 4 البيضات، هنايا 200 غرام ديال السكر سنيده مع فاني، و 200 غرام ديال الدقيق مع خماره وحده. ان شاء الله بسم الله على بركه الله. هنا البيض مع سنيده، فاني. غادي نبداو نخدمو. كنأكد اول حاجه البيض ما يكونش في الثلاجه، ما يخليكم البيض ما يكونش في الثلاجه، البيض يكون خارج، يكون سخون، البيض سخون، حيت الا كان البيض في الثلاجه وخرجتوه راه ما غاديش يطلع لكم البيض. يعني البيض ما يكونش في الثلاجه، يكون في حراره الغرفه. كنأكد عليها ونعاود نأكد على هذه المساله هذه. هنايا غادي نخدم بالباتور. بسم الله. غادي نبقى نخدم بالباتور على الجهد ديالو حتى يطلع ليا هذا البيض هذا. علات من بعد ما تضاعف الحجم ديالو باش نوريكم كيف كتشوفوا. تضاعف كيف كتشوفوا بهذا الشكل هذا. غادي نديرو في الاول، غادي ناخذو ضروري نغربلو الطحين، ضروري باش ميبقاوش لينا هاد الصويرات في الجينواز ديالنا. وغادي نديرو، سمحولي، نديرو هكا، نديرو ساشيه، نديرو بشويه بشويه شويه بشويه حتى كنكملو الطحين اللي عندنا. ناخدو معايا باش ما طيحوش هاد لاكريم هذا، او عفوا هاد البيض هذا اللي فيه موس، باش ما نطيحوش نديرو على هاد الشكل هذا بشي سباتول ولا بحال هكدا. كنبقاو غير نطلعو من الجناب على هاد الشكل هذا باش ما كنطيحوش داك لاكريم. انا غادي نستمر هنا، غادي ندير بشويه بشويه كيف قلت لكم الطحين حتى ودائما حاولوا ما تطيحوش هاد لاموس هادي. نتوما كديروا من التحت الى من التحت للفوق، من التحت للفوق حتى كنكملوا هاد الطحين ديالنا ونرجع لكم ان شاء الله. كتشوفوا ما طيحتش هذيك الفوليوم اللي تعطاتني في الاول ديال هكا البيض. فاش ضربتو بالباتور ما طيحتوش، بقيت من التحت للفوق، من التحت هكا بحال هكا بحال هكذا حتى قضيت كاع الطحين اللي عندي. انا غادي نجيب هاد مول هكا، اي مول بغيتو يمكن لكم ديروه مربع اولا مدور اللي بغيتيو. انا اختاريت هكا بحال هكا مربع، اختاريته بحال هكا. كيف كتشوفوا انا درت ورق سولفيغيزي، قطعته على حساب هاد باش نوريكم، قطعته على حساب هاد كتشوفوا على حساب هاد الاطار قطعته. ودرت من الجناب شويه الزبده شويه طحين من الجناب هكا كيبان لكم هكا. ودرت هنايا من الجناب الالومنيوم كامل غلفتو. كما بغيتو ديروا هذا الاطار هذا لفتو كامل بحال هكا، وغير شويه هكا ما كنكتوش الالومنيوم هنايا في الجنب شويه صافي. وهذا حتى هو راه فيه الالومنيوم هكا، راه غلفتو كامل
هادشي اللي كاين. بغيتو ديرو تغلفوا هاد الطاوه بورق سولفيغيزي بحال هكذا. هاد الطاوه هادي بغيتو ديروا ورق سولفيغيزي و ديروا الخليط ماشي مشكل، يعني كيبقى الامر على حسابكم نتوما. وانا اطار غادي ديريو وانا يعني المول اللي غادي ديرو نتوما حتى هي راه قلت لكم ديروها وتقطعوها بهذا الشكل هذا. انا غنديرها ديريكت هنايا. بسم الله. شوفوا العجين غازل. اللي ما عنده سباتول بحال هادي يدير مغرفه العود او معلقه هكايا بحال هاد الشكل ديال العود يديرها. نحاول نسهل لكم شي حاجه من عندكمش، نحاول نسهل عليكم. انا نديرو بهذا الشكل هذا. الفران انا صافي على هاد الشكل كتجي. الفران انا ديجا مسخناه لا المهم ديجا مسخناه. انا غادي نطيبها ديال الكاس. ديجا مسخناه كيف قلت لكم واحد شويه سخون. وغادي كيف قلت لكم يطلع لينا من التحت. شوفوا طلع نخشيو كوردون. الا تجبد فاسك راه باقا ما طابتش، وإلا تجبد ناشف راه معناها طابت. ونشعلوا لها من الفوق تولي داك اللون ذهبي ونخرجوه ان شاء الله. نتلاقاو من بعد ما طيب لا جينواز ديالنا. شوفوا من بعد ما خرجنا من الفران كتجي على هذا الشكل هذا مفشفشه وزوينه كيف كتشوفوا. انا نتسنى لها هنايا حتى تبرد عاد باش غنقطعها وندوزو لتتمات الوصفه ان شاء الله. شفتوا الشونتيي كتجي على هذا الشكل هذا شويه ثقيله هكا. شوفوا هذا الشكل هذا. على فكره هاد لا كريم هذا اللي ما كيعرفش فين كيتباع المحلات التجاريين ديال الحلويات هما اللي كيبيعوا هاد لا كريم هادو اللي كيبيعوا هكا سميتو اللوز هكا ومواد الحلويات كامله هما اللي كيبيعوا هاد لا كريم هذا. كيف كتشوفوا جاتنا عاقده هنايا مزيانه. هنا غنديرها في لابوشاد ودرتها في لابوشادوي. هاديك لا كريم اللي ما عندوش لابوشادوي يمكنلو بمعلقه هكا ويقاد بها، ويمكنلو كاع يحيد الاطار ويقاد به الاطار باش تجينا مقاده. بسم الله. كتشوفوا كندورو. انا غادي نبقى هكا غدا ومستمره كندور على هاد عفوا كندور على هاد الجينواز ديالي ونرجع لكم ان شاء الله. مره ثانيه الشونتيي دابا غنطيب شويه باش متبقاش يطلع عليا داك لوبرا هكا صافي. وغادي نخدمو بالباطور دائما نفس الشكل ديال الاول. غادي نطلعو بالباطور وغادي نرجع لكم ان شاء الله. شوفوا هكا شوفوا هاد الشكل هذا. غادي نسرح لا كريم هكا
هلا استطح كامل ديال الحلوى وجا لكم قلت لكم الا ما بغيتوش هكا لا كريم بيضه نزيدو فيها شويه من هذاك الشوكولا اللي درت في الوش هكا وخلطو هكا ويجيكم واحد اللون بيج هكا. بالنسبه لي ما بغاش يعني لا كريم هكا بيضه انا غادي نستمر هنايا ونرجع لكم ان شاء الله. كتشوفوا هنايا دوزنا جناب هكايا اللوز. بسم الله على بركه الله. نبدا بقى غدا بحال هكا بالجناب على هاد الشكل هذا ونرجع لكم ان شاء الله باش نشوفوا شنو غنديروا من الوسط. شنو غادي نديروا في الوسط. شوفوا غادي نديروا هاد النقاش اللي درنا مع الكاكاو. بسم الله. لا نقيسو نحاولو لا نقيسو هكايا ولا نديرو بحال هكا. كتشوفوا هنايا بعد ما كملنا سرحت على شويه هكا ديال اللوز شويه هكايا درت المهم اختيار ديالي. بغيتو ما تديروش ما ديروش اللي بغيتيو نتوما. انا غادي نديرها هكا وبلاص هاد البيض هذا بلاصه البيض غادي نديرو هكا. هادي عمرتها شويه بلا كريم هكا كتشوفوا هاد الشكل. المهم التزيين كيبقى اختيار ديالكم. بغيتو لي فروي كونفي بغيتو تخليوها هكا حتى هي هكا كتجي زوينه. انا التزيين اختيار ديالكم هكا كتشوفوا كيبقى ديالكم كتشوفوا كيف كتشوفوا على هذا الشكل هذا كيجي التزيين. انا من بعد ما غادي نديرها في الثلاجه تجمد ليا شويه. واللي بغيتو تكتبوا فيا حلوه ديال عيد ميلاد ديال راس السنه انا نكتب فيها سنه سعيده 2018 اللي غادي نكتب فيها. المهم كنتو بغيتو ديروها الحلويات لعيد ميلاد لاولادكم كتبوا فيها المهم اللي بغيتي. كيف كتشوفوا ونطلقوا مع الشكل النهائي ان شاء الله. الحلوه ديالنا كتجي على هذا الشكل هذا. كيف كتشوفوا انا ريت بابي سولفيريزي هكا وقطعته ريتو على هذا الشكل وقطعته. ما عندوش بابي سولفيريزي قلتلو يدير ميكا هكايا يسد عليها من الجنب ويتقبها وهكا ويكتب فيها. اللي ما عندوش بابي سولفيريزي وكتبت سنه سعيده 2018 مره اخرى. الله يدخلها لكم بالصحه والسلامه وكل ما تمنيتو يا ربي. وهذا هو الشكل النهائي. حتى المقادير بساط وحتى الكريم اللي وريتكم راهما في متناول الجميع وبأثمنة رخاص بزاف كيف كتشوفوا. هذا هو الشكل ديالها. والى عجبكم لا فيديو ديال اليوم ما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناه وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. الى اللقاء مع وصفه قادمه ان شاء الله.